مساء الخير. كيف كانت بداية يومكم اليوم؟ أتوقع كلكم قمتوا من النوم، دخلتوا دورة المياه، فرشتوا أسنانكم، مفروض يعني خذيتوا شاور، طلعتوا، خذيتوا لكم ريوق لذيذ مع أهلكم، مع ربعكم، أو حتى مع نفسكم، شربتوا كوب ماي بارد، يمكن كوب شاي، كوب قهوة، حسب المفضل لكم. أتوقع أن بعدين خذيتوا الملابس المفضلة عندكم، طلعتوا وجيتوا هنا اليوم. وأتوقع أن هذه بداية الأيام الاعتيادية بالنسبة لنا كلنا. حسب إحصائيات الأمم المتحدة 892 مليون شخص في العالم ما عندهم مراحيض في بيوتهم عشان يقضوا حاجتهم، يضطروا لقضاء حاجتهم في العراء. 2.2 مليار شخص حول العالم يفتقروا لمياه شرب مدارة بأمان. وبإمكانكم تتخيلوا الكم الهائل من الناس في العالم اللي تفتقر للأشياء البسيطة اللي عندنا إياها كل يوم. خلونا نسميها النعم المنسية، مثل أنك مثلا تطلع من البيت وتشوف قدامك مجموعة الأحذية والنعل اللي عندك إياها وتختار الأنسب بالنسبة لك لهذا اليوم. في المقابل في ناس ما عندهم شيء يلبسوا على رجولهم. الكهرباء اللي ما نستغنى عنها كل يوم، الحواس الخمس اللي مستحيل نحس أن نعيش بدونها. دايما نسمع عبارات مثل احمد ربك عندك ما عند اللي غيرك، ونحس انه ملينا من مثل هالعبارات وانه ما صارت تأثر فينا. بس هل فعلا فكرنا ليش مهم نفكر بهذه الطريقة؟ ليش مهم نستشعر استشعار حقيقي لكل الأشياء اللي حوالينا وعندنا؟ الناس، الأماكن، الأحداث، الحوارات العابرة البسيطة، المناظر الحلوة الكثيرة اللي عندنا إياها في عمان، والصحة. نسمع دائما عن مصطلح الامتنان، وكيف أن الامتنان يساعدنا نعيش حياة أفضل. تعريف الامتنان حسب كلية الطب في جامعة هارفارد هو تقدير لشيء ملموس أو غير ملموس يدفع الناس لإدراك النعم حواليهم ويؤدي لتواصلهم مع ما هو أكبر من أنفسهم. ولكن السؤال، ليش الامتنان مهم في حياتنا بشكل عام؟ لأن ببساطة كلنا أتوقع نركض خلف السعادة، نحتاج السعادة في حياتنا، نحتاج نوصل للسعادة. ممكن كلنا اليوم نكتب لستة طويلة بالأشياء اللي نحس أنها تحقق لنا السعادة في حياتنا، وبنلاقي من ضمنها الأشياء أكيد الفلوس، المنصب، العلاقات، الأصدقاء والأهل، الإنجاز العلمي والعملي. وبالتالي كل ما تعلمت تركز على امتنانك ومدى امتنانك لنفسك، لأهلك، لأصدقائك، بتصير حياتك أسهل وأجمل ولو بقدر أبسط. طبيعي بتكون في تحديات كثيرة في حياتنا، ولكنك بتواجه التحديات هذه بشكل أفضل، لأنك دائما تحس أنه في عندك شيء أنت ممتن له، وعارف أنه مهما صعبت الأمور بتكون النتائج تسوى كل التعب اللي مريت فيه. الامتنان يخليك قادر أنك تشوف الجانب الجيد والإيجابي من حياتك بشكل عام في كل مراحل حياتك، وبالتالي بتكون حاس بقدر أكبر من السعادة والرضا. الدكتور محمد الحاجي، دكتور متخصص في العلوم السلوكية والاجتماعية، عرف السعادة على أنها هرم ماسلو مغلف بالامتنان، بما معناه بكل بساطة أنه لو عندك احتياجاتك الأساسية وعندك الأمان وعندك علاقات صحية وجيدة وقوية ومحصل القدر الكافي من التقدير والاحترام من الغير، وانت راضي عن نفسك وما كنت مستشعر بامتنان حقيقي تجاه كل هذه الأشياء اللي عندك وحققتها، كلها ما بتكون مصدر سعادة حقيقية بالنسبة لك، وبتكون كلها عبارة عن سعادة مؤقتة.
كيف ممكن أتعلم أو أتدرب على الامتنان، وكيف ممكن أخلي الامتنان يوصل لمرحلة أنه يكون أسلوب حياة بالنسبة لي. هذا بالنسبة لي شخصيا منهج مفتوح ما تحده أي قواعد وقوانين وكتابات معينة، وصحيح ممكن تبحثوا عن الطرق الأفضل والأسهل لكم، يعتمد على شخصياتكم. بس من باب مشاركة التجربة، عن نفسي أحب دائما بشكل يومي وأحاول استمر على هذه العادة، أني أول ما أحط نفسي على الفراش بنام في الليل أغمض عيوني وأحاول أستذكر على الأقل 3 أشياء حلوة صارت لي في هذا اليوم. يعني اليوم أنا شربت كوب قهوة وايد لذيذ الصبح، دخلت في حوار مع واحد من ربعي، كلمت أهلي، وجيت اليوم هنا. في طرق وايد تخليك تحول هذه من مجرد مشاعر إلى أشياء شبه ملموسة، عن طريق كتابتها وتدوينها في دفتر عندك، أو أنك تشاركها في السوشيال ميديا في ستوري انستغرام أو بوست، أو تكتبها في تغريدة على تويتر، عشان بس تحولها من مجرد شعور عابر إلى شيء شبه ملموس وحقيقي، عشان فعلا تستشعرها. في دراسات كثيرة أجرتها مراكز بحوث وعلوم، حصلوا بعد إجراء أشعات رنين مغناطيسي على ناس أعطوا أو حسوا بامتنان، أن المنطقة اللي تتحفز بشكل أكبر من الدماغ هي المنطقة تسمى قشرة الفص الوسطي، وهي المنطقة المسؤولة عن التحكم بالمشاعر السلبية والسيئة وتنشيط الناقلات العصبية اللي تساعد مخنا يعيد هيكلة الأفكار والمشاعر الضارة والسلبية، ويحسن بشكل عام من إدارتنا لحالاتنا الشعورية. وبالتالي أنت لما تمارس الامتنان بشكل مستمر، هالشيء بيغير من إدراكك المعرفي للمشاعر السلبية والأضرار اللي بتسبب لك إياها، وبشكل عام بيقلل من توترك بتحس أنك مستقر نفسيا أكثر. في مقولة مرت علي تقول أن الامتنان يقربك للرضا. أتوقع وأنا أتكلم الحين عن الامتنان كلنا في هذه القاعة في قدام عيننا الحين صورة شخص احنا ممتنين له بشكل كبير في حياتنا، أو موقف أو حدث أو كتاب أو فيلم أو منظر. ومتأكد أن كلكم الحين تشعروا بالامتنان لنعمة البصر، ممتنين على النعم البسيطة في حياتنا اللي تعودنا على وجودها بشكل دائم، ونعتبرها شيء بيتم وبيدوم للأبد. الله تعالى يقول: ولئن شكرتم لأزيدنكم، صدق الله العظيم. وهذا دليل إضافي على أن الشعور بالامتنان له تأثير كبير علينا نفسيا جسديا ومجتمعيا، وشيء أساسي جدا لديمومة النعم في رحلتنا لتحقيق المزيد في حياتنا، فلوس، منصب، إنجاز. لازم نكون فعلا ممتنين للي عندنا. أنا محمد الغريبي، وفي هذه اللحظة أنا ممتن لكم جميعا. شكرا جزيلا.